السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هوريكم ازاي نعمل غرزة الريشة. غرزة جميلة جدا ومميزة وعديدة الاستخدامات في الكروشيه. انا هنا هستخدم خيط هيمالايا افريداي سوبر لوكس، وهستخدم معاه ابرة مقاس 3.5. بنبتدي نعمل عدد سلاسل ارقام زوجية، يعني انا هنا في العينة دي هعمل 12 غرزة سلسلة، وبعدين هسيب اول غرزة وهدخل في الغرزة التانية اعمل فيها غرزة نص عمود. اخد لفة على الابرة وادخل في الغرزة اللي بعديها اعمل غرزة نص عمود، لفة على الابرة، غرزة نص عمود. والغرزة دي عبارة عن تكرار لسطر واحد، فسهلة جدا ومميزة ومش هتاخد منك تعب او مجهود جامد. ما تنسوش تعملوا لايك وكومنت وشير وسبسكرايب لو عجبكم الفيديو. اكمل السطر كله غرز نص عمود. خلصنا كده السطر الاول. السطر التاني بنرتفع غرزة سلسلة وبنلف الشغل، وبنيجي في اول غرزة بنشتغل غرزة نص عمود، وبعد كده غرزة سلسلة، ومكان غرزة السلسلة هنا بنسيب غرزة، وبعد كده نخش في اللي بعديها، يعني بنسيب دي ونخش في دي نعمل غرزة نص عمود. بعد كده غرزة سلسلة بنسيب مكانها وبنيجي في الغرزة اللي بعديها بنعمل غرزة نص عمود، سلسلة نسيب مكانها ونيجي في الغرزة اللي بعديها نعمل غرزة نص عمود، وهكذا لحد نهاية السطر بتاعنا. واخر غرزة في السطر لازم تبقى غرزة نص عمود. دي هنا اخر غرزة اهي بنعملها غرزة نص عمود. كده انا خلصت السطر التاني. هبتدي السطر التالت ان انا ارتفع غرزة سلسلة وهلف الشغل بتاعي، وهاجي في اول غرزة نص عمود هشتغل فوقيها غرزة نص عمود، وبعدين هنبتدي بقى نشتغل الشغل بتاعنا. هنشتغله في انهي غرز؟ الغرزة عبارة عن 3 مجاميع. المجموعة الاولى بدخل الابرة هنا، والمجموعة التانية تحت السطر دوت يعني هنا، والمجموعة التالتة بدخل الابرة هنا. يبقى احنا بندخل الابرة في 3 اجزاء، اول مرة هنا، تاني مرة في السطر اللي تحتيه، تالت مرة هنا. يلا مع بعض نشوف ازاي هنعملها. باخد لفة على الابرة وبدخل في الفراغ الاول دوت واخد سحبة خيط، وبعدين اخد لفة على الابرة وادخل في الغرزة بتاعة السطر اللي قبليه اللي هي ديت كده، واخد سحبة خيط واخلي الفتلة دي مرتاحة معايا، وبعدين اخد لفة على الابرة وهدخل بعد كده في الغرزة اللي جنبيها. يبقى احنا كده كونا على الابرة 7 فتلات ابرة بسحبهم مع بعض مرة واحدة، والفتلة اللي على صباعي دوت بشدها كويس، بصوا الفرق اهي، واقوم عاملة غرزة سلسلة. تاني نكرر الغرزة، هندخل الابرة هنا اول مرة، تاني مرة في الغرزة اللي تحتيها، تالت مرة في الغرزة اللي جنبيها. اخد لفة على الابرة، ادخل في الفراغ الاول واخد سحبة خيط، لفة تانية على الابرة، ادخل في السطر اللي تحتيها واخد سحبة خيط، واخلي الفتلة بتاعة السطر اللي قبليها دي مرتاح، لازم هتبقى اطول منهم. اللفة التالتة وفي الغرزة اللي جنبيها واخد سحبة خيط، واخلي الخيط كله يبقى موازي للسطر بتاعنا ويبقى مرتاح. لازم يتكون على الابرة 7 فتلات نسحبهم مع بعض مرة واحدة، وبالصباع دوت بقوم شادة الخيط كده واقوم عاملة غرزة سلسلة. نكررها تاني بقى. لفة على الابرة اهو اول فراغ اخدت منه سحبة خيط، لفة تانية على الابرة الغرزة اللي تحتيها وسحبة خيط، والغرزة دي ما تبقاش كده، تبقى مرتاحة. اللفة التالتة وفي الغرزة اللي جنبيها واخد سحبة خيط، يتكون على الابرة 7 فتلات نسحبهم مع بعض مرة واحدة،
ونقوم شادين الفتلة دي وقافلينها بغرزة سلسلة. هي دي الغرزة بتاعتنا، غرزة سهلة ولذيذة جدا وعبارة عن تكرار الغرزة دي. تمام. جايين دلوقتي على اخر غرزة او اخر السطر. احنا بنخش برضو في الغرزة هنا وناخد سحبة الخيط ولفة على الابرة في السطر اللي تحتيه، وناخد سحبة الخيط وهنيجي هنا في الجزئية دي بعد ما اخد اللفة على الابرة هنا باخد السحبة الاخيرة وبقفل الغرزة بتاعتي وبعمل غرزة سلسلة، ولازم في نهاية السطر نقفله بغرزة نص عمود في اول غرزة نص عمود بتاعة السطر اللي فات. ده كده السطر التالت خلص معانا والغرزة ابتدت تبان زي ما احنا شايفين. هنبتدي بقى السطر الرابع اللي هو السطر التكرار الاساسي. عملنا غرزة سلسلة ونلف الشغل. في اول غرزة نص عمود بنشتغل غرزة نص عمود، والسطور اللي جاية بعد كده هتبقى سهلة خالص. هوريكم ليه بقى. بصوا الفراغات وضحت اكتر عن السطر اللي قبليه زي ما انتوا شايفين كده. هنا اهي واضحة، ده الفراغ بتاع السطر دوت، وشايفين الفراغ دوت ده بتاع السطر اللي فات اهو. هنا السطر دوت وده السطر اللي فات. في كل غرز باين خلاص الفراغات اللي احنا هنخش فيها في كل الاتجاهات. فهنبتدي مع بعض نعملها بقى، هتبقى اسهل من السطر اللي فات لان زي ما احنا قلنا الاماكن اللي احنا هندخل فيها الابرة واضحة. هاخد اول لفة، هدخل في الفراغ الاول دوت واخد سحبة خيط، لفة تانية السطر اللي تحتيه الفراغ اهو واضح اهو شايفينه اهو، هدخل فيه واخد سحبة الخيط التانية، وما بين الغرزتين هنا اهو الفراغ التالت هدخل فيه واخد سحبة خيط. يتكون السبع فتلات نسحبهم مع بعض ونقفل بالفتلة دي ونعمل غرزة سلسلة. تمام. بنرجع تاني نشتغل في الغرزة اللي بعديها ديت بنفس الطريقة، لفة السطر اللي تحتيها، لفة والسطر اللي جنبيها، يتكون 7 فتلات نسحبهم وبعد كده نقفل الغرزة بغرزة سلسلة. غرزة في منتهى السهولة وشغلها مش متعب، بالعكس شغلها لذيذ ومريح ونتيجتها حلوة جدا في السكارفات والكوفيات، في الملابس الشتوي وفي البنيهات، وممكن تتعمل بيها شنط، يعني استخداماتها كتيرة جدا. اخر غرزة اللي جاية دي، نيجي هنا في اخر غرزة الفراغين دول باينين، ولو حركنا كده الغرزة او وسعنا لنفسنا المسافة الفراغ التالت هيبقى واضح بالنسبة لنا جدا. فهنبتدي ناخد اول لفة على الابرة وندخل في الفراغ الاول وناخد سحبة خيط، وفي الفراغ التاني برضو هناخد سحبة خيط. وبالنسبة للفراغ التالت لازم نوسع لنفسنا عشان نبقى شايفينه كويس، وندخل فيه وناخد اخر سحبة خيط. يتكون 7 فتلات نسحبهم مع بعض مرة واحدة ونعمل غرزة سلسلة. وبعدين لازم في اخر السطر ننتهي فوق غرزة النص عمود بان احنا نعمل غرزة نص عمود. ده كده شكل العينة الصغيرة اللي احنا عملناها. بنكرر السطر الرابع لحد ما بنوصل للطول اللي احنا عايزينه، ودي عينة كبيرة شوية زي ما انتوا شايفين شكلها شيك جدا والنتيجة جميلة. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، وان شاء الله هعمل لكم فيديوهات كتيرة الفترة الجاية ان شاء الله. تابعوني والسلام عليكم.